لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. دخل النبي صلى الله عليه وسلم المسجد فإذا بأبي أمامة رضي الله عنه في المسجد، فقال له صلى الله عليه وسلم: ما أجلسك يا أبا أمامة في وقت في غير ما صلاة؟ فقال: يا رسول الله، هموم لزمتني وديون يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم: ألا أعلمك كلمات إن قلتها في الصباح وفي المساء أذهب الله عنك همك وقضى دينك؟ قال: بلى يا رسول الله. قال: فقل: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يقول أبو أمامة: فجعلت أقول بها فأذهب الله همي وقضى ديني. هكذا تحنن صلى الله عليه وسلم على هذا الموجوع والمفجوع في ماله، وأخبره صلى الله عليه وسلم بسبيل الخلاص والنجاة من هذه الديون بهذه الدعوات الطيبات المباركات، وقد كانت النجاة بفضل دعوته صلى الله عليه وسلم وإرشاده. يقول عبد الله بن جحش رضي الله عنه وأرضاه: مات رجل فينا فغسلناه وكفناه وحنطناه وجئنا به إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليصلي عليه، فخطى صلى الله عليه وسلم خطوات، ثم قال: أعلى صاحبكم دين؟ قالوا: قلنا يا رسول الله ديناران عليه. فقال صلى الله عليه وسلم: صلوا على صاحبكم. ثم انجفل عنه صلى الله عليه وسلم ولم يصلي عليه. فقام أبو قتادة رضي الله عنه وقال: يا رسول الله الديناران علي، أنا أتحملهما عنه. فقال له صلى الله عليه وسلم: برئت بها ذمة المتوفى الميت؟ قال: بلى يا رسول الله. فخطى صلى الله عليه وسلم إلى الجنازة وصلى ودعا، وذهب كل إلى رحله. التقى صلى الله عليه وسلم من قابل من اليوم الثاني بأبي قتادة، فقال: ما فعل الديناران؟ يعني ماذا فعلت؟ فقال: يا رسول الله إنما مات أمس. فقال صلى الله عليه وسلم: أمس؟ كأنما كررها كالمنكر عليه. ثم ذهب عليه الصلاة والسلام والتقى به من قابل، فقال: ما فعل الديناران؟ قلب النبي صلى الله عليه وسلم مشغول بهذا المتوفى، محزون صلى الله عليه وسلم عليه في قبره، يحيا قضيته وهو قد مات وفارق الحياة. هكذا هي رحمته صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. قال لأبي قتادة: ما فعل الديناران؟ قال: يا رسول الله قضيتهما عنه. فقال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: الآن بردت عليه جلدته. وفي لفظ: الآن بردت عليه جلدته. لأن المتوفى المديون في قبره محبوس في قبره حتى يقضى عنه دينه. سبحان الله سبحان الله سبحان الله، ما أنزل من التشديد هذا اليوم. هكذا دوى بها صلى الله عليه وسلم بين أصحابه. يقول محمد بن عبد الله بن جحش: خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلينا فقال: سبحان الله سبحان الله سبحان الله، ما أنزل من التشديد هذا اليوم. قال: فهبناه وما سألناه، وجئنا إليه من قابل يعني من اليوم الثاني فسألناه: يا رسول الله فيما التشديد؟ قال: في الدين، والذي نفسي بيده لو أن رجلا قتل ثم عاش ثم قتل ثم عاش ثم قتل
ما غفر له ولا دخل الجنة حتى يقضى عنه دينه. هكذا نزل التشديد في الحفاظ على حقوق الناس من رب الناس عز وجل، حتى لا يجترئ الناس على المال، وحتى لا تتقحم هذه العقبة الكؤود من الخلق دون أن يعطوها عنايتها التي أوجب الله لها. يقول سمرة بن جندب رضي الله عنه وأرضاه: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم سكت، فقال لنا: ها هنا رجل من بني فلان، فما رد عليه أحد. ها هنا رجل من بني فلان، فما رد عليه أحد. قال: ها هنا رجل من بني فلان، فما رد عليه أحد. فقام رجل قال: أنا يا رسول الله. قال: فما منعك أن تجيبني في المرتين الأوليين؟ أما إني لم أنوه بكم إلا خيرا، إن صاحبكم محبوس عن الجنة بدينه، فإن شئتم فافدوه، وإن شئتم فأسلموه إلى عذاب الله. هكذا أخبر صلى الله عليه وسلم أن الرجل قد حبس عن الجنة بدينه الذي في ذمته، مات دون أن يؤديه، وربما كان له خبيئة من نية فاسدة. فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه، ومن أخذها يريد إتلافها أتلفه الله. فمن أخذ أموال الناس من حاجة وهو ينوي أن يؤديها، أن يرد هذا الدين، فإن الله سيفتح عليه من أبواب الخير في الدنيا ما يسد به هذا الدين. فإن لم يكن ذلك في دنياه فعند الله عز وجل، فإن الله سيعطي صاحب الدين من الحسنات والخيرات والبركات يوم القيامة مقابل دينه، لأن الله علم من عبده الصدق في سداد الدين. أما إذا علم الله وهو العليم الخبير أن العبد إذا أخذ المال وهو في نيته أنه لن يرده وأنه سيتلفه، فإن الله جزاء وفاقا سيتلفه في الدنيا، يضيق عليه مسارب العيش، ينكد عليه سبل الرزق. لماذا؟ يجازيه بعمله وبسوء نيته، ثم يحاسب عليه في يوم القيامة. يقول نبينا وصفينا صلى الله عليه وسلم كما من حديث أبي هريرة في مسلم، يقول: أتدرون من المفلس؟ قالوا: المفلس من لا درهم له ولا متاع يا رسول الله. قال: لا، المفلس من يأتي في يوم القيامة بحسنات وصلاة وزكاة وحسنات، ويأتي وقد شتم هذا وسفك دم هذا وأخذ من مال هذا وضرب هذا، فيأتي هذا فيأخذ من حسناته وهذا من حسناته حتى تفنى فلا يبقى له حسنة، فيؤخذ من سيئاتهم فتطرح عليه فيطرح في النار. لماذا؟ لأنه تجرأ على أموال الناس، أخذها وهو غير محتاج إليها، وربما أخذها وهو ينوي عدم سدادها، فيتلف في الدنيا ويحاسب ويعاقب عليها في يوم القيامة. ويوم القيامة القضية ليست بالدراهم ولا بالدنانير، وإنما بالحسنات والسيئات. يقول صلى الله عليه وسلم: من كانت له مظلمة عند أخيه فليتحللها منه قبل أن لا يكون درهم ولا دينار، وإنما بالحسنات والسيئات. هذه العمولة في يوم القيامة، الحسنات التي تدخل صاحبها إلى الجنة، أو السيئات التي تدخل صاحبها إلى النار عياذا بالله عز وجل. لذلك ينبغي علينا أيها الأحبة أن نهتم بهذه القضية. كان نبينا صلى الله عليه وسلم يستعيذ بالله من المغرم والمأثم، حتى قيل له: يا رسول الله إنك تكثر من استعاذة بالله من المغرم. قال: نعم، إن الرجل إذا استدان، يعني كان له دين، حدث فكذب ووعد فأخلف. لا تخيفوا أنفسكم بعد أمنها. قالوا: كيف يا رسول الله؟ قال: بالدين، لأن المدين دائما خائف مذعور، كلما رأى من استقرض منه خاف منه وفزع واختبأ، وربما كذب وربما وعد وأخلف وربما أذل نفسه. فلا تخيفوا أنفسكم بعد أمنها. وهنا يأتي أمر مهم وقضية في غاية الأهمية، قضية مساعدة هؤلاء الذين ابتلوا بهذه الديون. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. وقد أخبرنا نبينا صلى الله عليه وسلم عن رجل يأتي في يوم القيامة وما له من حسنة قط، إلا أنه كان له أجراء وكان له مال يقرض به الناس، فكان يقول لعماله لأجرائه: خذوا من الناس ما تيسر ودعوا ما تعسر.
فأتى الله به في يوم القيامة فقال له: يا عبدي وما صنعت؟ قال: يا ربي والله ما لي من حسنة إلا أني كان لي أجراء أقول لهم: خذوا من الناس ما تيسر ودعوا ما تعسر. فقال الله عز وجل: نحن أولى بك منك. غفر الله له وأدخله الجنة، وقال سبحانه وتعالى: أنا أولى بك منك. فغفر سبحانه وتعالى وتجاوز، لأنه كان يتجاوز عن المعسرين وعن هؤلاء الذين ابتلوا بقلة ذات اليد في أيديهم. فأحسنوا، إن الله يحب المحسنين، وتخلقوا بأخلاق سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم، فلقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة.